اكو واحد حلو دا يباع المقطع هسه وما دا يحط like. يلا دا حط like، حط like بسرعة، حط like، خلينا نوصل هذا المقطع 50,000 like. هلا والله حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله كله بخير. طبعا اليوم راح نفتح ال package الجديد اللي بيه تقريبا 8 mythic ات. طبعا package كلش خرافي ويستاهل من صدق انه واحد يفتح عليه، اللي يحب يحصل اسلوب خرافي او يحب يحصل هواي mythic ات يفتح على هذا ال package. هاي الحركة تبقى باللوبي، تمام؟ كل اللبسات بيها حركات. هاي اللبسة موتتني، اني ما اريد غير هاي اللبسة والله. اعطوني هاي اللبسة واخذوا الشدات كلها. راح افتح اول فتحة بحظي اني. يا الله يا الله يا الله يا الله. بطيخ بطيخ. جو جو جو، مو بطيخ، جوهرة يا حظي، جوهرة. اعرف. ابو مك وي وي كيزا ابو مك لمبك شمبك لمبك قالي بالي بطي قالي سيد محمد. الله شوف حظك بلكي شوية. يا الله يا الله يا الله. الجواز تقدرين تشترين فيها. هو البدلات اقدر اشتري البدلات، البدلة سعرها 600. سيارة وسيارة، شنو السيارة والله؟ داسية داسية. بحظي. بحظك للمرة الثانية، بحظك ترى هاي. يلا خلينا نشوف. ما نزل لك بدلة خالي. يلا نزل لك بدلة. يلا نزل لك بدلة، نزل بدلة. كبر لفيك حظي والله. اشتري بطايق حد ما يطلع لك mythic ريته. ثاني. هاي شنو هاي البطاقة؟ هاي 10 UC، 10 UC، 50 UC off. اي mythic خلاص. إيه. حصلتها. إيه. حصلتها. يلا توقع يعطوني اياها. اي حطيها اول وحده. يلا يلا نفتح. يلا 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 يلا. حفظونا وين ال mythic؟ خاب ال mythic وين اخاف؟ mythic نا وين mythic نا؟ لازم افتح 1000 فتحه واحصل على الاقل فد لبسه وحده من هاي، تعرف هالشي لو لا انت؟ يلا ما يخالف، يلا ما يخالف، يلا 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 يلا. بس يطلع عنا الله حسن، خلنا نطلع سريع. يلا يلا حظي والله كفو بالقرآن. شوف البدلة، شوف لك البدلة تموت، مخليه عيني، شنو مخليه عيني عليها؟ ما يعني طلع ال package هذا باع الرقصة مالتها، باع باع باع. هلا السلام عليكم. لك هاي شنو؟ لك الشكشك والقرآن مخلي عيني عليها من أول ما نزل ال package هذا. خاب دا تشوف هاي لو لا؟ هاي تموت. لا اشوفها. هاي الحمراء. هاي الحمراء. الله باع لك الرقص. يا الله يا الله، تخيل يطلع mythic. تخيل تخيل تخيل. لكن طاني. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ الو؟ هاي شنو؟ يلا بلعي بلعي قولي لي. لك هاي شنو؟ اشوفها اشوفها والله يسوى. طلعت الميدالية. شوفي. اوه my God، تجنن. اسد اسد، تجنن. طلع اسد قيادة البدلة. لك تجنن والله، تجنن بالقرآن، تجنن. حلوة كلش. بويه حلوة بويه. زين الجلطة. يا الله يا الله يا الله. الخوذة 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 ورب الصفو. هاي اقول لكم يعني ترضوها صدق كذيب. البارحة غيرت اسمي على مود مقلب، القى ثلاجة ماخذ اسمي دي. يلا بالله شو تحط لها وتطيب؟ غصبا عليك غصبا عليك والله العظيم. شعبيتي صعدت منه. طب على شعبيتي الاخيرة ريت اشوفه اخر واحد مطي شعبي قبل 3 ايام، يعني لم غيرت اسمي اليوم ما حصلت ولا شعبية. يلا بالله. شوفوا شباب اليوم راح نلعب mode درع القوة. طبعا قبل لا ندخل ونجربه نشرح عليه شوي، بشغلات خرافية، نقدر نرجع للحياة مرتين وينطوك هم أسلحة واكو drop ات خاصة، اكو بقلاوة طيبة بقلاوة. هسه ندخل ونجرب ال mode. وطبعا حبايب ال mode نجمع بيه كريستال النانو ونشتري بيه هواية شغلات. هسه ندخل ونشوف، ما اريد احرق عليكم، وانا اصلا ما العب بال mode بس راح نجربه هسه وياكم. اقبان الناس، اقبان الناس وينهم؟ هذا bot يا ربي، هذا bot. هاي المنوب، هاي المنوب، يلا يا المنوب تعالوا مدستين، دعسكم دعس والله. تعالوا مدستين، يلا دوخونا يلا. ماكو سلاح للتالي، للتالي ماكو سلاح. رجع اخذ كريستال نانو. لك اني همات، لك ماكو سلاح نهائيا. وراي، امشي وراي. لا بلعته، امشي يلا. يما صاحبه، يما صاحبه امشي. عدل عدل. صعدي صعدي مو عدل. ابلع ابلع. هاي الزرقاء خلينا ناخذها على مود اشتري الطيران. ارجع اللوبي ارجع. هاي طاح علينا، سمعت لو لا؟ هاي صدق واحد عنده مثل. ابي اخضر بيت اخضر هذا يدخل. مات. ارجع ارجع على ابو، مو على ابو لك ارجع. ها؟ تعال تعال يا تعال على اللوبي. منو قمص؟ قدام قدام بعضهم بعد. على اللوبي. هذا الدرج هذا الدرج هنا. نزل بالقاع نزل بالقاع نزل بالقاع هذاك. ابلع على اللوبي. علوبي ايش علوبي علوبي علوبي. طبعا هنا اني تحمست كلش، اي واحد قمت كتلة اقول له روح ارجع علوبي. اسطورة. ابلع. بس خلينا نشتري الماتريكس. اعداء ماكو اعداء. 2 3 كملت freeze، اشتريت كل شيء. ريتا هاي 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 استعملين ذن استعملين. شمرت كان شمرت كان. شنو ذني؟ ريتا ريتا شمرت لك. شنو ذني؟ استعملين استعملين. هاي ammo تعطي باع باع، وحده تعطي درع، وحده تعطي شو اسمه دم. شوف هسه هاي تعطي دم، شوف عطتني دم. اي زين هاي مالت الطلق، هاي مال طلق اتوقع ammo، هاي تعطيك طلق، هاي armor تعطيك درع. حلو يابا والله العظيم حلو. طاني درع 3 خوذه 3، شفت؟ حلو. طارت ما عندي شيء. ليش ما اشتريت؟ ورا الصخرة ورا الصخرة. ابلع. خلوت على السريع ترى راح يرجعونا. قدامنا 3. ها شنو رميت عليهم هواي والله. فريز قدام لا تمشي. يم ريتا يم يم يم. اصبر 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 اصبر. شو اصبر ريتا راح افنش، ريتا ريتا راح افنش. اوقف جيتك. ابلع. اسطورة. هذا واحد يرمي علينا. ابلع ابلع على اللوبي. بي recall، لازم تسوي recall. ها هي. لا يلا انتبه انتبه. ابلع. اسطورة. بس فنشني واحد هناك ورا الصخرة. لا اشوفه. هو طاير. اسطورة. اي عالج bandage عالج bandage على يسرتك. ابلع على اللوبي يلا. بالغلط شغلتيها مو بالغلط مو والله بالغلط بالغلط والله ده ارمي بال shotgun. طبعا حبايبي قبل نهاية المقطع أحب أشوفكم مسابقة فن المعجبين، طبعا تفيد الرسامين والمصممين أو أي شخص عنده فكرة. راح تلقون تصاميم ناس أصلا مصممين وتقدرون ترفعون تصاميمكم الخاصة أو تقدرون تبحثون عن أي رسمة معينة ببالكم. إذا تحبون تشوفون تفاصيل أكثر تضغطون على القواعد فوق، كل القواعد راح تلقوها هنا وكل التفاصيل الخاصة بهاي المسابقة. طبعا المسابقة من يوم 1 لحد يوم 28 بالشهر الثاني، وإذا تحبون تشوفون جوائزها، طبعا جوائزها كلش خرافية ومبالغ مالية، لا تضيعوها حبايب، فرصة كلش حلوة لكل مصمم.